السلام عليكم. هحضر النهاردة الفطير الشرقي بأبسط وأجمل طريقة، والنتيجة روعة. تابعوا معايا الفيديو للآخر عشان نعرف كل تكاته وتفاصيله وسر التسوية الصح عشان يطلع معاكي باللون الجميل ده. عملت من كيلو دقيق 8 فطاير، حجمهم وسط زي ما انتوا شايفين كده، واللون موحد وجميل، وأحلى كمان من اللي بنشتريها من بره. يلا مع بعض نسمي الله ونشوف طريقتنا ايه. معايا كيلو دقيق متعدد الاستخدامات او نوع مخصص للفطير. انا استخدمت نوع الضحى، وفي كمان نوع الاهرامات، نوع كويس جدا. نوع الدقيق مهم جدا في اي وصفة، يعني ما ينفعش استخدم نوع دقيق مخصص للمخبوزات واعمل منه الفطير. مش هيطلع معاكي الفطير مظبوط وهيتعبك جدا في الفرد. فافضل حاجة تستخدمي نوع دقيق مخصص للفطير او متعدد الاستخدامات. انا حطيت هنا كيلو دقيق ومعلقه سكر وربع معلقه ملح، وحطيتهم في العجان، وبزود ميه بالتدريج. مكونات الفطير معايا هنا كيلو دقيق عليهم معلقه سكر وربع معلقه ملح، والميه بزودها كده بالتدريج. بشوف العجينه محتاجه قد ايه وبحط. حطيت تقريبا زي كوبايتين ونص ميه، وطبعا الميه هنا على حسب نوع الدقيق. في دقيق بيستخدم ميه اكتر من كده، وفي دقيق لا مش بيستخدم ميه كتير. فنوع الضحى اللي انا استخدمته ده اخد معايا كوبايتين ونص بالظبط كده معايا ميه. كده العجينه مش محتاجه ميه خلاص. بتلم كده في العجان وبتبقى زي الكوره كده مره واحده، فبعرف ان العجينه كده خلاص اتعجنت كويس. دهنت الرخامه زيت، وده شكل العجينه بعد ما اتعجنت. بص انا ما حطيتلهاش زيت، بس ايديا كانت فيها زيت يعني من الرخامه. بس وده شكل العجينه. المفروض ان انا اسيبها كمان تريح، وبعدين بقطعها. يعني المفروض العجينه دي ترتاح مرتين، ترتاح بعد العجن وكمان بعد التقطيع. بس انا كنت مستعجله وريحتها مره واحده، اللي هي بعد التقطيع. يعني بعد ما عجنتها دلوقتي زي ما انتوا شايفين كده، بفرد كده العجينه او بظبطها عشان لما اجي اقطعها تطلع معايا مظبوطه. بظبطها وبخليها كده سمك متساوي. بجيب سكينة او قطاعة او اي حاجة كده، بقطعها كده بالنص في الاول، وبعدين بخليها 4/4، وبعدين بجيب كل ربع كده لوحده وبقطعه بالنص. انا عايزاها تعمل معايا 8 فطاير، فهقطعها ل8 تكونوا متساويين. كل قطعة من ال8 قطع دول هقسمهم ل2، قطعة صغيرة وقطعة كبيرة. بصوا دي صغيرة، وهجيب الكبيرة كده وبكورها. طبعا انا كده بخلي القطع متساويه معايا كده ومظبوطه كوره كده، عشان لانها هسيبها ترتاح، عشان تطلع معايا كده مظبوطه. واكور القطعه التانية نفسها زيها، بس دي طبعا الاصغر منها. انا خدت واحده كبيره وواحده صغيره. بجيب القطعه التانية، بعمل معاها برضو نفس الوضع. بجيب كوره كده كبيره بكورها، وبجيب التانية، الكوره التانية. كل كورتين من دول هيعمل معايا فطيره. ودي القطعه التالتة. لازم اسوي العجينه كده كويس وتطلع معايا الكرة مظبوطه، لان طبعا القطعه دي لما بترتاح شويه كده بتزيد. يعني كيلو دي عمل معايا 16 قطعه، 8 كبار و8 صغيرين. وده شكلهم بعد ما تكوروا كلهم كده. طبعا انا هنا بدهن عليهم زيت من فوق كده عشان الوش بتاعهم ما ينشفش. وطبعا لازم نغطيهم، يعني لازم نغطيهم بكيس بلاستيك وكمان فوطة عليهم. وهسيبهم يرتاحوا من ربع لنص ساعة. ما ينفعش اشتغل دلوقتي على طول، لازم العجين يرتاح معايا كده الاول. بغطيها كده بكيس بلاستيك طبعا عشان انا دهناها زيت، وبعدين بغطيها عليها بفوطة. ودلوقتي بحضر لعصاج اللحمة.
طبعا الفطير الشرقي ده ممكن نحشيه اي حاجة تاني، مش لازم لحمة بس. طبعا ممكن سجق، جبنة مشكل، تونة، اي حاجة، فراخ. دلوقتي انا حطيت معلقة سمنة وحطيت عليها اللحمة، بقلبها كده شوية، وبعدين لغاية ما اللون يبقى معايا بالشكل ده بوسع كده شوية، وبعدين بحط عليها البصل. اللحمة اللي معايا هنا حوالي كانوا كيلو الا ربع لحمة، وحطيت عليهم بصلتين كده كبار. البهارات اللي انا هستخدمها معايا معلقة كبيرة من الملح والفلفل والكزبرة، من ده خليط كده انا بستخدمه في اللحوم، هاخد منه معلقة. وهحط كمان ربع معلقة من الحبهان المطحون. انا بحب الحبهان بحطه في كل اللحوم عندي، يمكن مش بكتر بهارات كتير، بس الحبهان ده عندي اساسي بالذات في اللحمة. ودلوقتي كده بقلب العصاج وبسيبه لغاية ما يستوي. وده الخليط اللي انا هستخدمه في فرد الفطير. معايا هنا سمنة نوع شيراتون، تقدري تستخدمي اي نوع سمنة تاني، بس يفضل يكون سمنة بلدي. النوع ده كويس جدا وطعمه حلو. وطبعا السمنة البلدي طبعا بتكون حلوة. ومعايا كمان حوالي 100 جرام زبدة. بخلط السمنة والزبدة مع بعض كده وبسيحهم على النار، بس طبعا مش بسخنهم خالص، بس بسيبهم يسيحوا عشان بيساعدوا معايا في فرد الفطير. بصوا زي ما انتوا شايفين كده انا بفرد الفطيرة. على فكرة انا بحط لها من الخليط ده، وبتتفرد معايا بسهولة. حتى لو الفطيرة اتقطعت منك او اي حاجة عادي بتفردي، بس ايه، يفضل وانتي بتفردي كده تفردي من الحروف، ما تفرديش من النص كتير، عشان طبعا ما تتقطعش من النص. دي الفطيرة الصغيرة. انا كده فردت الفطيرة الصغيرة، انا بدأت بالصغيرة الاول. ودلوقتي كده بجيب قطاعة البيتزا، بقطعها كده من الجناب، بس طبعا مش في النص، بسيبها كده مش بقطعها. بحط كده من الخليط اللي هو السمنة ده، وبحط القطع كده فوق بعض. وده شكل الفطيرة الصغيرة دي، بسيبها كده على جنب. وبجيب القطعة الكبيرة، بحط بصوا من الخليط اللي هي السمنة كده على الرخامة. طبعا الرخامة بتاعتنا بتكون نظيفة، منضفينها في الأول خالص قبل ما بنعمل فطير. بجيب الكرة الكبيرة، وبفضل أفرد فيها، هي بتتفرد معايا بسهولة. طبعا كل ما بحط لها السمنة دي فبتتفرد معايا بسهولة. بعد ما فردتها كده خالص، بجيب الفطيرة الصغيرة اللي احنا عاملينها من شوية دي، وبحطها في النص، بحيث ان هي تكون اللي هتبقى القاعدة بتاعت الحشو اللي انا هحطه، عشان تبقى معايا طبعا الحشو ما ينزلش من تحت كده، وما يبقاش خفيف في الفطير من تحت. فحطينا فطيرة جوه فطيرة. ودلوقتي حطيت عصاج اللحمة فوق الفطيرة الصغيرة. طبعا بنستنى على عصاج اللحمة لغاية ما يبرد، ما ينفعش نحطه سخن على الفطير، عشان ممكن الفطير يسيح مننا. وحطيت كمان فلفل وطماطم وجبنة موتزاريلا وزيتون. زي ما قلت لكم في الحشو ممكن تحشوا بحاجات كتير. وبعدين بجيب كده قطعة البيتزا، بفرد كده العجينة الأول، وبجيب قطعة البيتزا بقطع من كل جنب. زي ما قلت لكم هي لو اتقطعت منكم مفيش مشكلة، هي كله ده بيتعالج مع بعضه. بقفل الفطيرة كده كويس زي ما انتوا شايفين. وبجيب صينية طبعا بدهنها من نفس الخليط اللي انا حطيته للفطير. وبعدين بجيب الفطيرة كده احطها في الصينية، وبسيبها ترتاح. انا مش بدوس عليها دلوقتي، بسيب كل ما اعمل فطيرة بسيبها في الصينية واسيبها ترتاح. ودلوقتي بعمل الفطيرة التانية. جبت الفطيرة الصغيرة، بفردها دلوقتي، وبعدين بقطعها كده بالقطعة البيتزا. الفطيرة دي هي الفطيرة اللي هي بتبقى القاعدة بتاعت الفطيرة الكبيرة. وبجيب كمان الكورة اللي هي الكبيرة، بحط لها برضو من الخليط السمنة والزبدة،
وبتتفرد معايا بسهولة زي ما انتوا شايفين. وبجيب الفطيرة الصغيرة اللي انا عملتها في الاول وبحطها كده في النص، بفردها وبحطها كده في النص وبحط عليها الحشو. ودلوقتي بحط الفلفل والطماطم والجبنة الموتزاريلا والزيتون. انا ما حبيتش احط الفلفل مع العصاج في الاول، بحس طعمه حلو كده في الفطير لما بيستوي جوه الفطير. ودلوقتي بقطع كده الفطيرة الكبيرة من حواليها وبقفلها. زي ما انتوا شايفين الفطيرة حاسين ان هي صغيرة، بس بمجرد كده ما بقفلها وبحطها تريح شوية في الصينية، وبعدين باجي اضغط عليها فبتكبر معايا. بس هي حجم الفطيرة دي كان عامل معايا حجم الوسط. ودلوقتي باخد الفطيرة اللي هي التالتة، بفردها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا لما بحط السمنة والزبدة بتفرد معايا بسهولة. بجيب الفطيرة الصغيرة بحطها كده في النص، وبحط الحشو. في الوقت ده بشغل الفرن على درجة حرارة 200. طبعا انا بحط صواني الفطير في الرف الوسط. بمجرد كده ما بيستوي او بياخد لون من تحت، بشغل عليه الشواية من فوق، مش كتير يعني، الشواية بتاخد ثواني كده بالظبط لغاية ما تاخد معايا لون وخلاص بطفي عليها. لما الفطير طبعا بيخرج يفضل ان انا لازم اغطيه، ما ينفعش اسيبه كده لاني ممكن ينشف مننا. يعني بمجرد ما بطلع الفطيرة بغطيها. وطبعا الصواني لازم اكون دهناها سمنة، يعني من الخليط اللي انا عملته ده السمنة والزبدة، عشان طبعا لما اجي اطلع الفطيرة بعد ما بتستوي ما تلزقش مننا من تحت. بص الفطيرة بعد ما بتقعد شوية كده وتريح باجي اضغط عليها بتبقى معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فضل معايا لحمة مفرومة فقعدت احط كده من فوق، يعني عملتها كده على شكل بيتزا من فوق. حطيت من نفس الحشو اللي هو من جوه، حطيت من بره، حطيت شوية كده من اللحمة المفرومة بس مش كتير، وحطيت فلفل وطماطم وزيتون وجبنة موتزاريلا عشان كمان تنجزي وتخلصي بسرعة. انا عملت دول اول 4، حطيتهم في كل 2 في صينية وحطيتهم في الفرن، وهبدأ اشتغل في ال4 التانيين. يعني ودول في الفرن هبدأ اشتغل في ال4 التانيين. الفطير ده يا جماعة ممكن كمان نعمله في الطاسة وبيكون اسهل، بس طبعا من غير الخليط اللي انا حطاه من فوق ده. هنحط الفطيرة كده في الطاسة، واول ما تحمر من تحت بقلبها على الوش التاني وبتحمر معايا، وبتطلع كمان شكلها حلو وطعمها جميل. بس انا هنا حبيت ان انا اخليها شكلها كده شكل البيتزا من فوق، فحطيت لها من نفس الحشو اللي انا حشيت بيه. هحطهم في الفرن، وده شكلهم بعد ما خرجتهم من الفرن. زي ما انتوا شايفين حجم الفطيرة هي وسط وطعمها خطير جدا. وده كان فيديو النهاردة الفطير الشرقي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا له لايك وشير، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة يا ريت تشتركوا وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد بقدمه ان شاء الله. واختم الفيديو بدعاء: اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.